السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، وانتم في الصحة جيدة ان شاء الله بحول الله. بداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. غادي نشارك معكم صابلي كيجي ناجح وكيجي زوين وساهل في التحضير، اي وحده ولو مبتدئات يوجدوه. عجينه وحده خرجت منها 6 تشكيلات كيف ما كتشوفوا. نبداو على بركة الله. عندي هنايا 4 ديال الزبدة اللي بغيتو نتوما، درجه حرارة المطبخ. وديما انا كنقص من السكر، لان هاد الحلوة هادي هاد الصابلي غادي ندير له شكلاط. هنايا درت واحد 8 كاس ديال السكر glacé، كاس ديال الزيت، بيضة وحده، شوية د الملحة صافي. وغادي نخدم ديك سنيده مع داك عفوا السكر glacé مع الزبدة. غادي نخدمو مزيان. غادي نزيد عليه كاس ديال الزيت. وبالنسبة للعجينه راني قسمتها على جوج عاوتاني، حتى النص الاخر خدمته بنفس الطريقة. الا بغيتو ديروا دوبلوا المقادير، انا عجنت كل حاجة بوحدها. الا بغيتو دوبلوا المقادير غادي ديروا 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيلو ديال الزبدة. عندي هنا 4 2 باكيات ديال الزبدة. غادي ديروا 2 بيضات و2 كيسان ديال الدقيق و2 كيسان ديال السكر glacé. انا بالنسبة لهنايا درت الكمية الاولى وعاد وليت درت الثانية. صافي انا غادي نخلط العناصر ديالي كاملين تتولي لي على شكل pommade. هي راه خصها الخدمة. غادي نزيد ديك البيضة، راه كتجي هشيشه وكتذوب في الفم وكتجي غزاله الصراحة. الصابلي كيجي زوين وكيجي ناجح وساهل، ما فيهش المكونات بزاف. والدقيق على حساب الخليط، الدقيق ما عبرتوش، كاين الدقيق اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش، طحين على حساب الخليط. صافي هنايا راني زدت ديك النكهة، انا درت النكهة ديال المشماش، نتوما ديروا النكهة اللي بغيتو. هاد الطويصات هادو كيتباعوا 5 دراهم عند هادوك اللي كيبيعوا اللوازم ديال الحلويات. وهنايا غادي نبقى نزيد الدقيق تدريجيا حتى نتحصل على العجينة اللي بغيت. في التالي غادي تشوفوا العجينة كيفاش كتجي. صافي هنايا كنبقى ما كندلكش، راني غير كنجمع الصابلي ما كيتدلكش، راني غير كنجمع العجينة. صافي هنا من بعد ما جمعت العجينة ديالي هي هذه العجينة، ما كتجيش جارية وما كتجيش قاصحة، كتجي على هذا الشكل هذا، على هذا الشكل هذا، ما كتجيش جارية هذا القوام. انا راه غير جمعتها ما دلكتهاش، انا راه ما كندلكش، راني غير كنجمع. بلاستيكه ترتاح. صافي هنايا غادي نغطيها ببلاستيكه ولا سلوفان ولا اللي عندي متواجد. صافي هنايا كندير ميكا من التحت، كندير واحد بلاستيكه من التحت، وكندير دوك المراشم هكا في الدقيق، وكنبقى نقطع ميكا باش كتساعد. كندير ميكا من الفوق، ميكا من التحت، السلوفان من التحت، السلوفان من الفوق. كاينش عندكم السلوفان متواجد ديروا متوفر، ديروا غير بلاستيكه هكا نقية ديال الثلاجة. صافي وغادي نستمر هكا حتى نسالي الكمية ديالي كاملة. هذا خرجت منه 3 ديال الشكيلات، هذا على شكل لوزه ها هو، وخرجت هذا ديال داك هذا الشكل هذا، حتى هذا كيجي زوين. هادو عندي المراشم ديالهم ديال، وهذا داك المدور الصابلي مدور. هادو عندي المراشم ديالهم ديال الشكلاط. وهنايا الشوكولاط ذوبته في حمام مريم، درت الابيض ودرت الكحل. هذا كنديرو في حمام مريم. وعندي هاد les moules هادو شريتهم ديال الشكلاط، غادي تهرست ما غاديش تضيع، غادي نولي عاوتاني ندوبها، مازال نزيد الشكلاط وغادي نولي ندوبو. هادو كديروها حمام مريم، ودرت معاه واحد معلقه صغيرة ديال الشكلاط على حسب الكمية اللي درتو ديال الشكلاط، وخليوه يذوب صافي. وكتعمروا بها هاد les moules هادو، كديروا غير في الجناب، ما كديروش في الوسط باش كتجي هكا محلولة، كتجي بحال الشكل ديال كوزه، وهي قليب بحال قليب بحال كوزه، نتوما كتشوفوا، وكتجي زوينة، كيجي فيه المنظر زوين. وهنايا حتى هادو عمرتهم، درت الابيض والكحل. غادي تحسبوا شحال عندكم ديال الصابلي، وغتحسبوا حتى الشكلاط باش ما يبقاش ضايع لكم الصابلي وما يضيع لكمش حتى الشكلاط. حسبوا شحال من قطعه عندكم ديال الصابلي وديروا الشكلاط. من الاحسن حتى تخدموا الصابلي وتساليو عاد ديروا الشكلاط. صافي هذا كديروه هكا في ليمون وكتدخلوه المجمد في البلاصة، كيجمد في البلاصة، ما كياخذش الوقت بزاف. صافي انا من بعد ما ساليت ودرت حتى هذا راه ما شاركتوش معكم. هنايا عندي الكليكوز nappage حتى هو غادي نخلطو، وتما عندي واحد شوية ديال ال confiture بقى لي من داك الاخر، ما بغيتش نضيعو، زدت عليه وخدمت به. صافي انا غادي نخوي شوية من هنا شوية من هنا، وغادي نخلطو مزيان، غادي نخدمو بيدي نطربو مزيان، وعاد غادي نلصق به داك الحلوة ديالي. هذا الفيديو البنات راه ديال الليلة ديال العيد الصغير، عاد راني غنحطو دابا ان شاء الله بحول الله. صافي هنايا غادي نخلطو مزيان حتى يتخلط. نطربو مزيان حتى يندمجوا. داك الجليكوز راه كيكون قاصح، ما كيبغيش يتطلق دغيا. وهنايا غادي نجيب الصابلي ديالي وغادي نبقى ندهنو، نديرلو هكا باش نلصق عليه داك الشكلاط، وكيجي فيه المنظر زوين. صافي هنايا غادي نحط عليه الشكلاط. هذا راني درتو، ولكن كي جاي الشكلاط جاي صغير على هذا على الصابلي، ما عنديش قياسو، عاد غادي نقلب له على قياسو ان شاء الله. دابا نمشي نشري له قياسو. هذا غير قطعت داك اللي عندي، جا كبير، جا الصابلي كبير على الشكلاط عفوا، وخصو يجي قد قد، واخا هكاك خدمت به ماشي مشكل. انا ماشي مناسبة ولا غير العيد وصافي، غير العيد. ما الا كانت شي مناسبة هكا اسبوع ولا عرس ولا، ضروري خص داكشي يجي متيول. وهنايا درت حتى هاد الشكيلات هادو، الشكيلات كاملين درت الابيض والكحل. هذا كيجي على هاد الشكل هذا، دارا ديالو، دارا قياسو هذا. ودرت هاد الشكل هذا حتى هو كيجي زوين في المناظر، حتى هو درت منه جوج شكيلات، كيجي على هاد الشكل هذا. وهذا ديال الهلال راه تحرق لي، هذا غفلت عليه شوية تحرق لي شوية، خطفوه تخطف لي هكا بالعافية. الصابلي ما خصناش نغفلو عليه. صافي هادو هما الشكيلات اللي صوبت، جاو زوينين الصراحة في المنظر ديالهم. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وهذه هي الحلوة ديالي، جات على هذا الشكل هذا، حتى هذه درتها هكا جات زوينة، ودرت هذيك فنتها في كاوكاو، وبالنسبة للهلال حتى هو فنتو في كاوكاو. وهادو هما الشكيلات اللي درت. هذه هي الطبيله ديال نهار العيد، كل واحد عنده خيره في دارو. وتا الكيكه ما شاركتهاش معكم، صوبتها حتى صباح العيد، حتى بكري شوية وصوبتها نهار العيد، لان ما كفاناش الوقت في الليل. والفقاس راني شاركته معكم، راني حطيته لكم في القناة. خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله. وما تنساوش تشاركوا في القناة اللي ما اشتركش، وبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم. وخليتكم على خير حتى العيد الجاي ان شاء الله، حتى العيد الكبير ان شاء الله ونتلاقاو. يلا بالسلامة عليكم. عاوتاني نوجدوا حويجات، نوجدوا شهيوات العيد ان شاء الله، حتى الحويجات علاش لا.